من المفيد أن تتذكر دائماً أنه على الرغم من أنك لن تصبح مثالياً أبداً، إلا أنك يمكن أن تصبح أفضل مما أنت عليه الآن. ملخص كتاب هذه حياتك، لا وقت للتجارب. تأليف جيم دونيفان، بصوت هند حامد. هل تعجبك حياة أحلامك أكثر من الواقع؟ إذن فقد وصلت للكتاب الصحيح. فهنا ستجد مجموعة من التجارب الملهمة والمجربة لكل من لديه حياة جميلة لا يجدها إلا في أحلامه، لكنه يريد تحقيقها على أرض الواقع، أو حتى لمن لديه حياة جيدة لكنه يريد الحصول على أفضل منها. هذا الكتاب يدعوك لتستخدم مجموعة استراتيجيات ليست بسيطة فقط، بل إنها عملية أيضاً لتستيقظ في يوم ما وتقول: لقد بذلت جهدي، وها أنا أعيش حلمي في منزلي المريح، وأمارس عملي الذي أحب، وبين أسرتي الدافئة. تماماً كما حصل معي أنا جيم دونيفان. فما هي هذه الأساليب؟ وكيف يمكن تجاوز عقبات النفس الداخلية وعقبات البيئة المحيطة؟ الفصل الأول: تقبل ما لا يمكنك تغييره في حياتك، واحرص على انتهاج السلوكيات القويمة. عندما تواجهك المشاكل، تذكر أن التوتر لن يخرجك منها ولن يحقق غاياتك. فركاب القطار الذين يتوترون في حال تأخره مثلاً لن يستعجلوا القطار بتوترهم هذا. لذا عليك بالصبر في المقام الأول كي تنجح في تغيير حياتك وتقبل نفسك كما هي. وارض بكل ما لا يمكنك تغييره، والأهم من ذلك هو أن تتخلص من الهروب والإنكار، وأن تعترف بأنك السبب في ظهور تلك المشاكل في حياتك، دون أن تصل إلى مرحلة النظر إلى نفسك بصورة سلبية، لأن ذلك سوف يجعلك منطوياً على ذاتك وغير قادر على الاحتكاك بالناس أو تجربة أمور جديدة. وحذار ألا ترضى إلا بالمثالية، فقد يدفعك ذلك إلى اليأس وعدم الالتزام بالخطط التي رسمتها لتطوير نفسك. داوم على مراقبة سلوكك وتفاعلك مع محيطك الخارجي، واحذر من التوهم بأن التغيير لا فائدة منه، ومن إلقاء اللوم على محيطك بأنه السبب في حالك المعدمة، فذلك سيدفعك إلى انتهاج السلوكيات السلبية وتهميش مبادئك والتوقف عن السعي نحو النجاح. وكي تجعل سلوكياتك إيجابية على الدوام، أشكر الله كل صباح على نعمه، كالصحة الجيدة أو الأصدقاء الجيدين أو العمل المريح. ولا تتذمر بشأن الأمور التي لا تمتلكها، فمعتقداتك السلبية الكامنة في نفسك تعوقك عن المضي نحو تحقيق أهدافك. الفصل الثاني: لا تنجر وراء معتقداتك السلبية عن ذاتك، وقم باتخاذ القرارات المصيرية. يخبرك حدسك أحياناً بحتمية فشلك في التغيير نتيجة تجربة فاشلة مضت. لا تصدق، ولا تكن مثل فيل ضخم يقيده حبل ضعيف ظناً منه أنه غير قادر على قطعه لأنه مربوط برجله منذ طفولته، وحاول حينها فكه فلم يستطع، وسلم بعجزه رغم أن بنيته كبرت وقوته ازدادت. ثق بقدرتك على تحقيق النجاح ما دمت تبذل كل ما بوسعك، واكسر قيودك المتمثلة في معتقداتك السلبية عن ذاتك، والتي تنبع إما من داخلك أو من الذين يهدفون لتثبيط معنوياتك بقولهم مثلاً: إن ما تفعله يعد مجازفة، أو يؤدي بك لخسارة أموالك. عليك أن تؤمن بقدراتك وتعزز مواهبك
وتتخذ الأشخاص الناجحين قدوة لك. سترى مستقبلاً أن نجاحك كان نتيجة قرار اتخذته في ماضيك، لذا عليك أن تطور حياتك وتسعى لتحقيق حلمك كالأطفال المفعمين بالتفاؤل، واقدم على ذلك بكل عزم. فوالت ديزني حلم بإمبراطورية ديزني وعزم على إنشائها، فبالرغم من موته قبل إتمامها إلا أن أهله قالوا إنه أول من رآها، لأنها كانت حلمه ورؤياه. كن مستعداً لعمل أي شيء في سبيل تحقيق أحلامك، ولا تكترث لكلام المحبطين الذين يدعونك لتقبل الواقع والرضا والامتنان لحالك، فالامتنان واجب عليك ولا دخل له بطموحاتك وأحلامك المستقبلية. فهناك إنجازات كبيرة تحققت، مثل الكتب الملهمة والأغاني العذبة التي كانت مجرد حلم لدى أصحابها. لذا عليك أن تحدد أهدافك كخطوة أساسية نحو النجاح. اقتباس: إحدى أهم السمات الرئيسية في الأشخاص الناجحين هي اتخاذهم القرارات بسرعة وعدم تغييرها إلا نادراً. الفصل الثالث: لابد من كتابة أهداف طويلة وقصيرة المدى، ثم وضع خطة فعلية لتنفيذها. اعلم أن النجاح في الحياة ليس وليد الصدفة، بل هو نتاج تحديد الأهداف وكتابتها والسير على خطة لتحقيقها. فقد قال الكاتب إيرل نايتنغيل: إن النجاح هو الإنجاز المستمر لهدف مهم. إذن يمكنك تحقيق الأهداف إذا كان لديك العزم عليها، لأنه يفجر طاقاتك ويطلق العنان لمواهبك ويدفعك لتجاوز كل الصعوبات التي تعترض مسيرة نجاحك. فمثلاً، الرئيس الأمريكي جون كينيدي حين عزم على أن يرسل أشخاصاً إلى القمر انطلق لتحقيق هدفه، كي تبقى الولايات المتحدة قوية عالمياً وتسابق دول العالم إلى الفضاء. اجعل لعقلك الباطن دوراً محورياً في عملية تحديد أهدافك عن طريق كتابتها في الزمن الحاضر، كأن تكتب: أنا أمتلك، أو أنا ربحت، وبشكل إيجابي وبمقاييس ومواعيد محددة، مثل: يوم الخميس القادم سأكسب $200. وينبغي ألا تصب كل اهتمامك على أهداف طويلة المدى فتهمش بذلك الأهداف قصيرة المدى، لأن الأهداف القصيرة تعطيك مؤشراً على تقدمك نحو أهدافك المنشودة. فمثلاً، إذا كنت تهدف للتقاعد من العمل مع جمع ثروة تكفيك لآخر العمر، فعليك أن تهدف أيضاً لإنشاء مشروع صغير، وما سبق يحتاج لبذل مجهود يستمد من الطاقة والحماس ومن عدم الاستسلام للمخاوف. الفصل الرابع: امنح جسدك الطاقة والحماس، الدافعين لتحقيق أحلامك، وابتعد عن الاستسلام للخوف. يحتاج السعي لتحقيق الأحلام منك إلى بذل مجهود جبار، لأن تحقيقها ليس بتلك السهولة. لهذا ينبغي عليك أن تكون مفعماً بالطاقة التي يمدك بها تناول الطعام الصحي والمفيد، وأهم أصنافه الخضار والفاكهة لغناها بمحتوى المياه الذي يحتاجه جسمك. كما يجب أن تتمتع بالنشاط البدني من خلال ممارسة رياضات بسيطة مثل الجري وتمرين التنفس العميق للتخلص من التوتر. يفيدك أيضاً أن تكون متحمساً تجاه الحياة التي تعيشها، بأن تنظر إليها بعيون الأطفال الذين لا يحزنون للماضي أو يقلقون للمستقبل. هم فقط يعيشون اللحظة الراهنة بتفاصيلها. يجعلك الخوف عاجزاً عن تحقيق أحلامك وتحصيل أمنياتك،
ولكي تتخلص منه عليك أن تستعين بالله وتقوم بواجباتك في الحياة. وتأكد أن خوفك ليس إلا وهماً، فلا يوجد ما يسمى فشلاً لتخاف منه، فلكل فعل نتيجة، وارتكاب الأخطاء يمنحك العبرة والحكمة. فتوماس إديسون نجح في اختراع المصباح الكهربائي بعد فشله 10,000 مرة، وعبر بإيجابية عن تلك المرات الفاشلة فقال إنه اكتشف آلاف الطرق التي لا تنتج الضوء الكهربائي. لا تخف لظنك أنك تحتاج لأن تبدو مثالياً للقيام بنشاط ما كالرقص أو الغناء، فبدوام الممارسة تتقن ما تريد. فقد كانت رسومات الرسام ليوناردو دافنشي صاحب رسمة الموناليزا الرائعة بداية فناً عادياً وبسيطاً، وبالتالي عليك اختيار ما تريد فعله والالتزام به حتى تحقق أهدافك. لكن ما مدة الالتزام المطلوبة؟ اقتباس: لقد دق الخوف الباب، وعندما أجاب الإيمان لم يكن هناك أحد عند الباب. الفصل الخامس: احرص على الالتزام بتطبيق عادات يومية سليمة. تعرقل خياراتك اليومية الخاطئة طريق سيرك نحو النجاح أحياناً، لذلك عليك تعديلها حسب الظروف الراهنة أو تبني خيارات جديدة وصحيحة. فمثلاً خسارة الوزن تتطلب منك استبدال الطعام الدسم بطعام صحي مثل الفاكهة الطازجة، وعليك أيضاً أن تكون واعياً وأن تميز بين الخيارات المقترحة والمتاحة وتختار الأصح بينها. فمثلاً إذا كنت عطشاناً فإن عليك اختيار الماء بدلاً من المياه الغازية. عندها يكون اختيارك جيداً ومناسباً لصحتك وتكون وفرت بعض المال. التزم بتطبيق خياراتك الجديدة التي وضعتها بكل جدية، ولا تستسلم عندما تحيد الأمور عن المسار المخطط لها أو عندما تواجه المصاعب، بل تخطى ذلك بعزم وثبات. فكم من شخص بدأ عمله بحماس الصغار ثم ما لبث أن تركه مع أول عقبة تواجهه. إذن الالتزام يحتاج إلى حافز ودافع قويين، فإما أن يكون بتحقيق السعادة أو بالوقاية من الألم. فمثلاً إذا وعدك المدير بمكافأة تقدر بنسبة 4% إذا اجتهدت برفع معدل المبيعات، فسوف تنفذ ما طلبه منك مديرك إن كانت السعادة المتمثلة بالمكافأة أكبر من الألم المتمثل في التعب المصاحب لاجتهادك. لكن متى يجب أن تبدأ العمل على تنفيذ خطتك؟ الفصل السادس: ابدأ بالعمل الفوري على تنفيذ خطة الأهداف والأحلام. إن العمل الدؤوب هو أهم خطوة لتحقيق أحلامك وتطلعاتك الكبيرة، فقم به واقتنص الفرص التي تأتيك وأنت تمضي قدماً في طريق تحقيق النجاح. ولا تلقي بالاً لموعد الحصول على ما أردت أو كيفية ذلك، بل اتركها لله يدبرها بمشيئته. فمثلاً إذا أردت شراء سيارة جديدة وعرض عليك صديقك أن تستخدم سيارته متى شئت، فوافق على ذلك مباشرة، ولا تقل إنك ستشتري واحدة جديدة عندما تجمع لها المال. تنبع أهمية هذه الخطوة من إعطاء عقلك الباطن انطباعاً عن جديتك نحو تحقيق أهدافك وأحلامك المنشودة، وإقناعه بأنها ليست أمنيات فارغة. فهذا يدفعك إلى الاستمرار في التحرك نحو الأهداف ويجعلك راضياً عما حققته حتى اللحظة الراهنة. ويجب التنويه إلى أن حجم الأهداف المرجوة
يتناسب ومقدار الجهد المبذول مع ضرورة أن يكون العمل ضمن برنامج محدد. فعلى سبيل المثال، إذا وضعت برنامجاً لخسارة الوزن بممارسة الرياضة مدة 3 ساعة يومياً و3 مرات أسبوعياً ولم يحدث تغيير، عندها تمرن مدة نصف ساعة يومياً وكرر ذلك طوال الأسبوع، وسترى الفرق وثابر لتحقيق أهدافك. لهذا أنت بحاجة إلى أدوات وممارسات تعينك على ذلك وتحميك من النكسات. فما هي؟ الفصل السابع: استعمل أدوات وطبق ممارسات تحميك من النكسة والعودة إلى نقطة البداية. تأتي أهمية هذه الخطوة من أنها تضمن بقاءك على الدوام على طريق تحقيق النجاح، وذلك من خلال تطبيق ممارسات معينة تتمثل في التأكيد اليومي على الخطط الموضوعة والدعاء والصلاة من أجل الثبات عليها، وأن تتوقف كل صباح أمام المرآة وتخبر نفسك أنك ستبقى مستمراً في تحقيق الأحلام التي وضعتها نصب عينيك. تخيل أيضاً أنك حققت كل أحلامك عبر الاسترخاء وإغماض العين وتصور كل ما تريد، وادعو الله لتحقيق ذلك، وطبق هذا مدة 10 دقائق يومياً. قال توني روبنز: إن الحياة الجديرة بأن نحياها جديرة بأن يتم تسجيلها، لذا من المفيد استخدام أدوات مثل الأوراق لكي ترسم خططك عليها، كخرائط كنز عليها رموز وصور تمثل الأشياء التي ترغب بتحصيلها، كتابة كل الأفكار والمشاعر والخطط ومقاييس التقدم التي تحتاجها على تلك الأوراق، وافعل ذلك 2 في السنة، أو قم بكتابة قائمة بالأشياء التي تمتن لوجودها في حياتك، فذلك سوف يشعرك بالرضا والسعادة ويعينك على تحقيق الأهداف المنشودة. فقرة بارزة من الكتاب: في الحقيقة أن حياتنا على الأرض ليست إلا لحظة من عمر الزمن، فإذا ما قارنت عمرنا حتى لو كان 100 سنة بعمر هذا الكوكب، فسوف تعرف أننا هنا للمحة من الزمن. فما الذي تؤجله؟ وما الأشياء التي ترغب في تجربتها دائماً لكنك تقوم بتأجيلها لأنك تعتقد أن لديك كل الوقت فيما بعد؟ قم بقراءة صفحة الوفيات في صحيفة اليوم لتعرف أن كل شخص ممن تجد أسماءهم فيها كانوا يعتقدون أن لديهم يوماً جديداً. إنني لا أريد أن أزعجك، ولكنني أريد أن أصدمك بالواقع لتدرك أن الأمر كذلك. إنها حياتك. الخاتمة: تحقيق الأحلام والأمنيات ليس بهذه السهولة، إنه نتاج اتخاذ قرارات سليمة وأهداف موضوعة ضمن خطة مسبقة، كما يحتاج من الشخص الثقة بنفسه والخلاص من معيقاته الداخلية المتمثلة في معتقداته السلبية التي كونها عن ذاته. والشروع بتنفيذ الخطة يعد دليلاً على جديته فيما هو مقدم عليه، ويعد دافعاً لتحقيق المزيد من الأهداف والتطلعات. ولا بد من تحفيز العقل الباطن من خلال استخدام أدوات وممارسات معززة مثل كتابة الأهداف أو التطلعات أو النتائج المحققة على أوراق، بالإضافة إلى تأمين الطاقة المناسبة للجسد من خلال الطعام الصحي كالخضار والفاكهة.